السلام عليكم بنات، عيدكم مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم الفرحة ديال العيد ان شاء الله بمناسبة العيد المولد النبوي. غن partager معكم واحد البسبوسه اللي كتجي زوينة البنات. هانتوما كما كتشوفوا هنايا كنوجد القطر اللي غنسقي بها البسبوسه ديالنا. عندي هنايا جوج كيسان ديال الماء، يعني جوج كيسان بالحجم، يعني كيسان ديال الشاي. عندي هنايا كاس سكر، عندي هنايا واحد القطعة ديال الحامض، وعندي هنايا ملعقة ديال ال confiture، يعني المربى المشمش. مهم البنات خليكم معايا وكنقول لكم عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله باش ما تمنيتو، وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو. والطريقة ديال البسبوسه سهلة وكتجي لذيذة بزاف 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 واقتصادية، غير بيضة واحدة البنات غتخرجوا البسبوسه زوينة ولذيذه على بركة الله. عندي هنايا جوج كيسان ديال السميد، عندي هنايا الكاس ديال الكوكو ما عامرش بزاف، عندي هنايا كاس ونص ديال الحليب، عندي هنايا نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر سنيده، عندي هنايا غير بيضة واحدة، عندي هنايا شوية ديال الملحة، عندي هنايا ملعقة ديال ال confiture المربى المشمش، عندي هنايا baking powder يعني الخميره ديال الحلويات. على بركة الله غادي نسبقوا بالحليب هو الاول. كتجي لذيذة وكتجي هشيشه البنات، غير جربوها واقتصادية، يعني المكونات متوفرين في كاع البيوت. وبمناسبة المولد، العيد المولد النبوي، قلت علاش لا يعني ما نفرحش وليداتي، وضروري من العيد البنات يعني باش يعرفوا التقاليد والطقوس ديالنا والتقاليد ديالنا والدين ديالنا. المهم هنايا البنات هانتوما درت هذاك نص كاس ديال الزيت وسنيده والبيض والملحه. المهم جمعت كلشي في خطره واحدة. غادي نزيد عليهم هاد ال confiture حتى هو. هاد ال confiture البنات كتعطي واحد المذاق اللي لذيذ لذيذ بزاف بزاف بزاف، غير جربوها ما غاديش تندموا الصراحة، كتعطي واحد المذاق يا سلام. المهم انا كندير غير ملعقة وحده كنديرها في هذاك القطر اللي غنسقي بها البسبوسه ديالي، وحده كنديرها واحد المعلقة كنديرها في يعني في البسبوسه لداخل. المهم غنخلطوا هذا الشيء مزيان مزيان البنات. من بعد غادي نزيدوا الخميره الحلويات، غنديروا 7 غرام، انا ما عنديش 7 غرام، عندي هذه ديال 16 غرام. غادي ندير ملعقة صغيرة عامرة وصافي البنات. في هنايا البنات غادي نزيدو هذاك الكاس ديال الكوك الاول، هانتوما يعني الجوز الهند هو يعني درت كاس، غنحركوه مزيان مزيان. من بعد غادي نزيدو السميده ديالنا. المهم غادي نحركو مزيان، ضروري البنات ما تحركو مزيان، انا حركت غير بالخلاط اليدوي. غادي نزيدو السميد شوية بشوية. بالنسبة لهاد جوج كيسان البنات يعني عينكم ميزانكم، الا بقى خاص خصكم تزيدوا. انا هز لي هنايا جوج كيسان ونص البنات، يعني انا وجدت هنايا غير جوج كيسان ديال الشاي، ولكن هزت ليا جوج كيسان ونص. المهم كنتمنى تجربوها، وانا عطيتكم العبار والقياس هو هذاك، يعني العبار كيجي مضبوط 100%. صافي غادي نزيد هاد السميد كامل، غادي نحركو مزيان مزيان. ضروري ما تخدموها مزيان البنات، كتجي زوينة ملي كتخدم مزيان. هانتوما هنايا زدت هذوك جوج كيسان كاملين وباقي جارية، يعني باقي جارية. غادي نزيد هنايا واحد نص كاس هانتوما. صافي غادي نحركو مزيان. اصلا هي كتجي شي شوية مطلوقه مرخوفه، ما كتجيش قاصحة بزاف. يعني واخا درتها في البلاطو كنخليها شي شوية ترتاح حتى تشرب ليا، وعاد كندخلها الفران. المهم غادي نحركو هادشي مزيان، خصها ضروري تحرك مزيان البنات، تخلط مزيان وساهله ودغيا كتوجد معنا، surtout الا جاو عندك ضيوف ديال الغفلة. هنايا البنات دهنت هاد القالب بالزبده وزدت فيها هذاك البسبوسه ديالنا، الحشوه ديال البسبوسه كاملة هنايا. هانتوما كنقادها مزيان بيديا. صافي من بعد ما قديتها هانتوما كما كتبان لكم باقي جارية شي شوية، ولكن ماشي مشكل. كنديرها في القالب وكنخليها شي شوية وعاد كندخلها الفرن. هنايا البنات غادي نهز واحد الموس، غادي نخططها بهذا الموس، يعني غادي ندير فيها خطوط على حساب يعني المربعات باش نزينها باللوز البنات. كتجي زوينة، الشكل ديالها كيجي زوين بزاف. صافي غادي نخطوها بحال هكا، يعني بحال كنرسموا مربعات هانتوما. باقي شي شوية جارية البنات، ولكن ماشي مشكل، غادي نزيد عليها اللوز هنايا. باقي غنخليها شي ربع ساعة يعني فوق البوطاجين، عاد غندخلها ان شاء الله الفرن. بالنسبة للفرن غنشعلو عليه على 180 درجه حرارة. صافي غادي نزينها بهذا اللوز. نتوما تقدروا تزينوها باللوز بالكركاع اللي بغيتو نتوما، ولا تقدروا تدخلوها يعني الفرن غير بحال هكا بلا ما تزينوها، كتجي زوينة. المهم داكشي اللي عندكم متوفر في الدار وصافي، يعني غير باش يجي الشكل ديالها زوين، وحتى عادي كتجي زوينة زعما الصراحة. صافي هانتوما البنات من بعد ما زينتها صافي، وهنايا غندخلها للفران البنات. كما قلت لكم الفران شعلته على 180 درجه حرارة. صافي البنات من بعد ما خرجتها من الفران هانتوما كتجي، ها هو القطر ديالنا كيف يعني من بعد ما خليته يبرد مزيان، ولكن البسبوسه ديالنا باقي سخونة، يعني غنزيد عليها هاد ال sirop وهي باقي سخونة. غندير هاد ال sirop البنات تقريبا كامل، غيبقى منه غير شي شوية يعني شي نص ربع كاس اللي غيبقى لي في هاد الكاسرونه، يعني غنزيدو كامل. غنسقيها مزيان مزيان بهذا ال sirop، زعما الصراحة كيجي زوين، surtout بهذيك الملعقه ديال ال confiture كتعطيه واحد المذاق يا سلام. صافي غنسقيو هاد البسبوسه كما كتشوفوا معايا، وهانتوما باقي سخونة، يعني باقي طالع منها البخار. هانتوما صافي غنسقيوها مزيان. هانتوما الشكل ديالها والمنظر ديالها جا زوين الصراحة. غنخليها شي شوية البنات، من بعد غنحيدها من هذا القالب وغادي نقدمها ان شاء الله. وهنايا البنات هانتوما كما كتشاهدوا معايا، ها هي البسبوسه ديالي حطيتها في الطبلة. وهنايا حضرت البنات بركوكش بالحليب، يعني حنايا ضروري في عيد المولد النبوي كنديروا هاد البركوكش ضروري. يعني عندنا قاعدة يعني عادة. صافي هنايا البنات درت شي شوية ديال les chips وداكشي pour les enfants باش يعرفوا حتى هما بلا اليوم العيد، يعني غيفرحوا غياكلوا les chips، غادي يفرحوا بزاف. وليدات الصغار يعني على ما ربيتيهم، علاش ما ربيتيهم كيكبروا بحال هكاك، surtout هنايا في الغربة خصنا نعلموهم التقاليد ديالنا والطقوس ديالنا. ملي كيوصل شي عيد ولا شي حاجة بحال هكا. في هاد les plateaux البنات غادي نزيد هنايا هاد الكركاع، غندير شي شوية ديال المهم هاد المكسرات شي شوية هنايا في هاد البلاطو. غادي نزيد هاد les cacahuètes حتى هما. المهم التزيين عادي غير باش نعمرو الطبلة وصافي البنات. وهذا الشيء كيبغيوه الوليدات الصغار بزاف. صراحة كنت كنتمنى زعما نتجمعوا كاملين العائلة، ولكن c'est dommage مع هاد كورونا وهاد الجائحة اللي واقع في العالم. غير الله يرفع علينا هاد الوباء يا ربي امين، في هاد العواشر يا ربي يا ربي تسمع الدعاء ديالنا يا ربي امين. صافي هنايا غنزيد شي شوية ديال les pistaches هانتوما. المهم الانسان يزوق بداكشي اللي عنده في الدار، يعمر الطبلة وداكشي يفرح مع وليداتو. وصافي البنات. المهم هنايا كنعطيكم غير افكار وكن partager معاكم يعني الطقوس اللي دوزنا حنايا. هنايا البنات وزجت هاد ال beignet كيجي زوين بزاف، ولكن ان شاء الله دابا ن partager ه معاكم في القناة ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم هادشي اللي وجدت كامل غن partager معاكم، هادشي اللي كنحضر كامل. هاد ال beignet البنات كيجي لذيذ وكيجي زوين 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 بزاف بزاف. صافي هادشي اللي وجدنا، البراد اتاي. وهاد هادشي كامل البنات. المهم تجمعنا وضحكنا وكلينا وفرحوا وليداتي الصراحة. ولدي الصغير والله العظيم لا فرح، يعني عجبو الحال. قال لك l'anniversaire ديال ال prophète محمد، يعني الرسول محمد، عجبو الحال. هانتوما البسبوسه ديالنا عطات واحد المنظر زوين للطبله البنات. كما قلت لكم براد ديال اتاي. المهم صافي البنات خليكم معنا. هانتوما البنية ديالنا كي جا زوين بزاف، قدمته على هذا الشكل. وصافي البنات كنقول لكم عيد مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله البنات. وبالنسبة للعشاء وجدت هنايا واحد salade البنات، يعني شوية البطاطا شوية الجزر الروز وواحد الدجاجة البنات. يعني كنا كلينا وشبعنا، وجدت غير دجاجه وحده. هانتوما المهم يعني واخا وجدت بزاف ما كاينش اللي ياكلو الصراحة، غير واحد الدجاجة اللي وجدت وصافي. الله يجعل شي بركة. كان هذا هو عشانا، وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم. وكنرحب بالناس الجداد كنقول لهم مرحبا بكم. المهم كنتمنى البنات تبارطاجيو الفيديو مع الاصحاب والعائلة، علاش لا، باش تكبر قناتنا ان شاء الله. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو، كنقول لكم عيدكم مبارك سعيد ومع السلامة، والى فيديو مقبل بحول الله.